السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. في هذا الفيديو غنشوفو التتمة ديال تصحيح الفرض رقم جوج في الدورة الأولى الخاص بأولى علوم رياضية وكذلك علوم تجريبية مادة الفيزياء والكيمياء. إذا فرض رقم جوج نموذج واحد، حيت كاينين جوج ديال النماذج. هاد النموذج راه درت البارتي الأولى، زعما إلا كان شي واحد دخل لهذا ومازال ما شافش البارتي الأولى غادي نحط الرابط هنايا في هاد البلاصة، ولا شوف لا ديسكريبسيون. والناس من طبيعة الحال اللي شافوا البارتي تاع الاولى راه غادي يتبعوا يعني التتمة، غير قسم الفيديو باش ما يجيكمش طويل. اذا بالنسبه للتمرين الثاني هو هذا. حاولوا تقراو يعني التمرين. واحد اللاعب غادي ديال كرة التنس غادي يضرب الكرة من هاد البلاصة هادي، غتمشي باش طيح في هاد النقطة هادي وتعاود تطلع باش يعاود يضربها. هذا ماشي مشكل. اذا المهم هو انه عطاه واحد السرعة بدئية شحال تساوي 32.2 وضربها من واحد الارتفاع 2.4 متر. مزيان. والكتلة ديال الكرة هي 58 غرام. فوالا دونك غادي نمشيو حنا للأسئلة. قالك في التمرين الأول calculer l'énergie cinétique et l'énergie potentielle de pesanteur de la balle à l'instant de date t égale à 0. دوك يلاه غادي يضرب هذيك الكرة ديال التنس، وقالك هنايا حسب لي السرعة، عفوا الطاقة الحركية. الطاقة الحركية شباب هي 1/2 فوا في أس 2. وبما أنه عطاه واحد السرعة بدئية هي في زيرو، دونك غنديرو في زيرو أس 2. 1/2 هي هادي. الكتلة ديال الكرة هي 58 غرام، ولكن 58 غرام خصنا نقسمو على 1000، هي 0.058 باش نردوها للكيلوغرام. وهادي راه 32.2 على بيسونس 2. دونك أنا درت الحساب وخرجت لي هاد القيمة. هنا إنرجي بوتونسيال، إنرجي بوتونسيال إيكالا إم جي زد جي موان زد زيرو. بالنسبة لزد جي هو الأنسوب ديال ديك الكرة، يعني شحال باش بعيدة على سطح الأرض بأش. وزد زيرو راه هو هاد السطح ديال الأرض، حيت هما عطاوه في التمرين في المعطيات. دونك هي والو، دونك هي زيرو. دونك زد جي ناقص زد زيرو هي أش، هاد المسافة أش. وغنديرو تطبيق ام هي 0.058 فوا 10 فوا جي سي 9.81 فوا 2.4 اللي هي اش، وخرجت ليه هاد القيمة هي 1.37 جول. دوني ليكسبرسيون دو لينيرجي ميكانيك de la balle à l'instant t0 puis calculer sa valeur. Voilà donc pour l'énergie mécanique, comme d'habitude, l'énergie mécanique égale à énergie potentielle plus énergie cinétique. Et on fait la somme. pour l'énergie cinétique راه هي 30.1 والإنرجي بوتنسيال هي 1.37. دونك إلا جمعنا هادو غيعطيونا 31.47 جول. que vaut l'énergie potentielle de pesanteur à l'instant t. زعما قالك شحال غتساوي الانرجي بوتنسيال هنايا في هاد النقطة اي. اصلا في هاد النقطة اي راه كاينة مع الريفيرونس، يعني كاينة في الارض ما كاينش ارتفاع. والريفيرونس هو هذا، يعني الريفيرونس هو سطح الارض راه عطاو في التمرين. دونك الا كانت واحد النقطة في الريفيرونس راه طاقة الوضع ديالها تتساوي صفر. l'altitude du temps égale à la référence l'énergie potentielle on est nul. يعني نقطة كاينة في الريفيرونس راه الانرجي بوتنسيال ديالها زيرو. Rappeler le principe de conservation de l'énergie mécanique et déduire des questions précédentes la valeur de l'énergie cinétique de la balle puis sa vitesse à l'instant ti. Voilà بالنسبة للبرانسيب دو كونسيرفاسيون د لينيرجي ميكانيك شنو تيقول إذا كان واحد الجسم منطلق من واحد البلاصة لواحد بلاصة أخرى و avec les frottements sont négligeables l'énergie mécanique se conserve. إذا هاد البرانسيب هذا غابولي تقدر نتا تكتب بالطريقة اللي دار لكم الأستاذ في الدرس. دونك هنا تقول سي اون نيغليج لي فروتمون l'énergie mécanique se conserve. كل واحد كيفاش غيكتبها. مزيان. دونك إلا كانت l'énergie mécanique se conserve c'est-à-dire l'énergie mécanique à l'instant t égale à 0 égale l'énergie mécanique à l'instant ti. يعني ملي غطيح الكرة هنا غتكون عندها طاقة ميكانيكية، وملي تكون هنا غتكون عندها طاقة ميكانيكية، وهاد لي زينيرجي ميكانيك سون ايغال. دونك غتكون هادي تساوي هادي. فوالا بالنسبة لهادي حسبناها ما عندناش مشكل. بالنسبة لهادي راه نورمالمون صافي او بوتنسيال بليس او سينيتيك. دونك غتساوي انرجي بوتنسيال هادي بالضبط في النقطة اي زائد الانرجي سينيتيك في النقطة اي.
Voilà, donc pour l'énergie potentielle déjà montré dans la question précédente, l'énergie potentielle au point I راه تتساوي صفر، هادي غتمشي. دونك اش غيبقى لي؟ غتبقى لي هادي ها هي وهادي ها هي. دونك هادي تتساوي هادي، وهادي راه حسبناها في الاول لقينا فيها 31.47، دونك هادي راه تتساوي 31.47. هنا لا فيتاس دابا لما عرفنا الطاقة الحركية في النقطة إي غادي نعرفو لا فيتاس في النقطة إي، بحيث أن كاين عندنا لينيرجي سينيتيك تتساوي 1/2 فوا ماس فوا لا فيتاس في ديك لو بوين على بيسونس 2. حنا بغينا هاد لا فيتاس، دونك غنجيبو هاد جوج هنايا غتولي جوج أس سي، وغادي نعاودو ها هي جوج أس سي تساوي ام في أس سي 2. حنا غنجيبو هاد ام تحت من هادي غتولي جوج أس سي على ام ها هي، وتبقى لنا غير في اي أس سي 2. إلا بغينا في غنديرو غاسين غتمشي أس سي 2، وهنا غيبقى غاسين، وغنديرو لابليكاسيون نيميريك دو هي هادي أس سي هي هادي 31.47. دونك لا ماس هي 0.058 غرام كيلوغرام. دونك خرجت لي 32.94. إلا لاحظتو تنقول خرجات لي يعني ماشي تتساوي 100%، علاش؟ لأني تنحسب بحالي بحالكم تنحسب بآلة حاسبة، دونك ممكن نغلط، وهذا ماشي مشكل. علاش؟ لأن تنغلط، إلا غلط تنلاحظ داك زعما كون كانت شي حاجة ماشي منطقية راه غادي نرد ليها البال، ولكن الحساب عادي راه ممكن يعني بحال هادي 32.94 ما كاينش مشكل، فهمتو؟ دونك هنايا ما غاديش اذا ضروري خصك تعاود الحساب كاع هادشي اللي حسبناه هذا يكون شي مشكل ما تعرف، وحنا ما رديناش البال، وهذا ما كان واخا. غادي نمشيو للسؤال الاخير. قال لك en réalité la vitesse d'impact au point I est-il inférieur ou supérieur ou égal à la valeur calculée à la question précédente justifiée. هنا لاحظوا معايا، هنا عطا واحد السرعة بدئية وغادي تمشي طيح بواحد السرعة هنايا في النقطة إي. قالك واش هاديك السرعة صغر ولا كبر؟ مزيان، واش هاد السرعة هنا في الغياليتي واش صغر من هادي ولا لا؟ إذا هنا غتكتبو هاد الجملة une partie de l'énergie cinétique est transformée en énergie thermique par frottement avec la راكيت. يعني هاد الراكيت هادي واحد ملي غتضرب مع الراكيت كيكون واحد الفروتمون، هذاك الفروتمون غيدي لنا واحد لينيرجي. مزيان، هنا اي اون رياليتي خص تكون اون رياليتي في الواقع انفيريور ا سيل دو لا كيسيون بريسيدونت. نورمالمون خص هاد الفيتاس هادي اللي هنايا خص نورمالمون تكون صغر اون رياليتي في الواقع، خصها تكون صغر من هادي. علاش؟ لان غيكون واحد لي فروتمون، وبالتالي غادي تكون واحد الطاقة هنايا غادي تمشي مع داك لامباكت، يعني ملي غتضرب مع الراكيت غادي تمشي واحد الطاقة في الاحتكاك. اذا هاد السؤال هذا ماشي مهم بزاف. هنا غندوزو لاشيمي. لاشيمي عندنا التمرين بسيط بزاف، وان شاء الله غادي نشوفو سميتو غنشوفو واحد التمرين مهم، الفرض الثاني النموذج الثاني غندير لكم النموذج الثاني في هذا الاسبوع ان شاء الله. فيه واحد التمرين زوين فيه ديال طابلو دافونسمون لي كونسونطراسيون ايفيكتيف وداكشي، بحال نقولوا شي حاجه نقيه غادي نخدموا داك التمرين. وما تنساوش راه كاينين فيديوهات اخرين ديال العام اللي فات، انا نحاول نحط داكشي في الديسكريبسيون لا ما نسيتش، نتوما طلعوا على الديسكريبسيون ما خاسرين والو. هنا ديفينير غنمشيو للاجوبه نيشان. هنا قال لك ديتيرميني لا كونتيتي دو ماتير دي رياكتيف ا ليتا انيسيال. هاد المبيان هذا راه فيه فارياسيون ou bien l'évolution de la quantité de matière des réactifs. تو سامبلومون هنا لي رياكتيف عندنا هذا وهذا. مزيان، بالنسبه لهذا راه عطاونا لا كونتيتي دو ماتير ديالو كيف دايره، يعني كانت في الاول 4 وغدا كتنقص، وحنا طلبوا منا باش لا كونتيتي دو ماتير اليتا انيسيال. ليتا انيسيال تنمشيو لهاد الصفر تنشوفوا لا كونتيتي دو ماتير ديال هذا شحال 3 مول، يعني المغنيسيوم هذا اللي بالخضر ديال المغنيسيوم لا كونتيتي دو ماتير انيسيال دو مغنيسيوم يقال 3 مول ها هي. وبالنسبه للهيدروجين اش بليس بالضبط، اش بليس تتساوي 4 مول تو سامبلومون. دونك ا بارتير دو غراف، يعني غير من الغراف غادي نستنتجوهم. هنا واحد الشرح، هاد الشرح هذا ما متعلقش بالتمرين، غير نشرح لكم هاد المعادله شنو تتعني. عندنا ان مول دو مغنيسيوم، هنا كاين واحد نورمالمون réagit avec 2 moles d'hydrogène.
يعني ديون ديدروجين. واحد مول ديال المغنيسيوم تيتفاعل مع جوج مول ديال ايون ديدروجين باش يعطيونا واحد مول ديال ايون دو مغنيسيوم مع واحد مول ديال غاز ديدروجين. صافي مزيان. هذا هو الترجمه ديال المعادله، هذيك غير معلومه. هنا ديتيرمين لافونسمون ماكسيمال فوالا دو لا رياكسيون. لافونسمون حنا ولفنا كيف العاده تنشوفو طابلو دافونسمون. وطابلو دافونسمون الشباب انا نحط لكم واحد التمارين هنايا في هاد البلاصه، بقاو تشوفوا هاد البلاصه نحط فيها الرابط. راه واخا بالعربيه راه درتهم زوينين صراحه. اللي عنده مشكل في طابلو دافونسمون راه غادي يشوف، راه داكشي بسيط، راه بحال العربيه، هما دايرين مديورين بالعربيه، راه بحال العربيه بحال الفرنسي، يكفي انك تفهم مزيان. دونك هنا في الطابلو دافونسمون حنا ولفنا باش نحددو اكس ماكس تيكونوا عندنا جوج ديال المتفاعلات، تنفترضوا باللي هذا محيد وهذا محيد. هو رياكتيف ليميتون، اون سيبوز كو مثلا هذا سي ان رياكتيف ليميتون، اون سيبوز كو هذا تا هو سي ان رياكتيف ليميتون، وتنحسبوا واحد اكس ماكس ونحسبوا اكس ماكس واللي صغيره هي اكس ماكس مزيان. فوالا دونك هنا ما عندناش داك المشكل مباشره. هنا شوفوا معايا هذا لو مغنيسيوم تيتقاضى ليا عند إكس يساوي 3 مول، 3 مول. وهاد ليدروجين يون ديدروجين كونسومي توتالمون تيتقاضى زعما مبقى فيه والو، كانت 4 وغادي نازل حتى وصل صفر، ها هي صفر. ملي كانت إكس تساوي 3 جوج مول صافي مزيان. هذا التقاضى ملي كانت إكس تساوي جوج مول، وهذا التقاضى ملي كانت إكس تساوي 3 مول. يورا عندنا إكس ماكس واحد و إكس ماكس جوج، شكون اللي صغيرة؟ هاديك الصغيرة هي إكس ماكس صافي مزيان. إوا عقلوا عليها كيفاش جبدوها من الميبيان. نورمالمون هادي ما كانش عليهم يدوزوها هنا، ولكن مزيان هذا بياج. نورمالمون كانت هادي غتحبس غير هنا باش نعرفوا بلي هادي هي إكس ماكس، يعني إكس ماكس ما تنفوتوهاش. ولكن هادي دوزوها باش يعطونا بياج، باش تكون عندي إكس ماكس واحد و إكس ماكس جوج، واللي صغيرة هي إكس ماكس. دونك لا فالور دو إكس ماكس اللي غنخدمو بها في التمرين هي جوج مول مزيان. دونك شكون غيكون هو رياكتيف ليميتون؟ يقدر يقول لك ديدوير لو رياكتيف ليميتون. رياكتيف ليميتون هو ان اش بليس، علاش؟ لانه هو اللي تقاضى الاول، تقاضى هذا عاود تقاضى هذا مزيان. فيغ لو بيلون دو ماتير. لو بيلون دو ماتير الشباب تيقول لك زعما شنو بقى عندي وشنو تكون شنو طرا. اذا حنا باش نديرو لو بيلون دو ماتير غتاخد المعادله بحال ما هكا، غدير بحال بيدير ليها طابلو دافونسمون. هادي نورمالمون في الاخر غتكون عندنا ان زيرو كميه الماده البدائيه ناقص اكس ماكس، حيت كاين غير واحد هنا، واحد تنديرو ناقص اكس ماكس. هادي غنديرو ان زيرو ناقص هاد جوج اكس ماكس، وهادي غتكون عندنا اكس ماكس وهادي اكس ماكس صافي هكا نيشان. باش دير لو بيلون، واخا لو بيلون عندنا ان زيرو يعني كميه الماده في ليطا انيسيال بالنسبه للهيدروجين هي هادي 4 مول، وبالنسبه للمغنيسيوم هي 3 مول. ولكن هادو با انكور فورمي، مازال ما تكونوش عندنا، هادو راه هما جداد، هما النواتج، يعني مازال ما كانوش. هنا تنديرو زيرو. وعافاكم حاولوا تشوفوا داك لا فيديو انا نحطو لكم هنا. تشوقت باش تشوفوه لاني صراحه خدمت فيه. هاد الطابلو دافونسمون ما غيكونش عندك مشكل، راه كاين شي وحدين تا بالفرنسي الا لقيتهم نحطهم في هاد البلاصه الديسكريبسيون. هنا في هاد البلاصه تنحط لكم الرابط تيبان لك تتكليكي عليه وخليه يعني مستوكي تا تسالي الفيديو تعاود تشوفوا واخا بالعربيه. الا لقيت ديال الفرنسي نحطو لكم مزيان. وهنا ان فينال ايطا ماكسيمال زعما في الاخر هذا سي ان رياكتيف ليميتون، دونك غيبقى فيه صفر. ولكن حنا باش غنعرفوا واش صفر ولا هذا نجيو نحسبوها. غنديرو ان زيرو ناقص جوج اكس ماكس. ان زيرو شحال كانت عنده؟ هي 4 مول، ناقص جوج فوا اكس ماكس، جوج اكس ماكس هي جوج، دونك جوج في جوج هي 4، دونك 4 ناقص 4 هي والو زيرو. ولا نقدروا نحطو زيرو نيشان، علاش؟ باسكو سي ان رياكتيف ليميتون. لو مغنيسيوم عندي ايسي ان زيرو موان اكس ماكس مزيان. ان زيرو شحال كانت عنده؟ 3، هي هادي غندير 3 في الوسخ، 3 موان اكس ماكس. اكس ماكس هي جوج، 3 موان 2 صافي 1 مول. دونك في الاخر ملي غتسالي التفاعل هذا غيبقى لي فيه غادي يتقاضى هذا غيتقاضى، وهذا بقى فيه واحد مول مازال ما كملاتش.
بحال نشرح لكم بواحد المثال، بحال حرقتي واحد كاغيت، وداك الكاغيت غيتقاضى الاكسجين غطفى العافية ويبقى لك يعني الكاغيت مازال ما تقاضاش، هذا هو المعنى ديالها. اذا غتبقى واحد مول في هذا وهذا تقاضى مزيان. هنا بالنسبة لهذا عندنا اكس ماكس هي هادي 2 مول، وهذا عنده اكس ماكس 2 مول، هذا هو لو بيلون، يعني راه ساهل لو بيلون دو لا ماتير. هنا ديفينيغ لو ميلونج ستوكيوميتريك. ميلونج ستوكيوميتريك هو خليط ستوكيومتري بالعربية. Un mélange stoichiométrique si les réactifs sont tout entièrement consommés à l'état final. إلا كان عندنا خليط ستوكيومتري تيكونوا دوك المتفاعلات تيمشيو بجوج في نفس المدة، تيتقاضاو بجوج، يعني ماشي غيكمل هذا ويبقى مخلي لك هذا مازال ما قاضاش معاه، لا، واحد تيدي الاخر، واحد ما تيسخاش بالاخر، تيمشيو بجوج طون كونسومي tout entièrement، دونك تيمشيو بجوج. فوالا، دونك الا كانوا تيمشيو بجوج غادي نرجعو شويه للور هنا. الا كانوا تيمشيو بجوج يعني هاد ان زيرو ناقص اكس ماكس خص تعطي صفر، وهاد ان زيرو ناقص جوج اكس ماكس خصها تعطي صفر. مزيان، هادي مزيان. بالنسبه للحاله ديالنا راه هذا هو رياكتيف ليميتون، ولكن هذا ماشي ليميتون. يعني دابا قال لك شحال ديال المغنيسيوم خصني ندير في هذاك التفاعل باش ما تبقاش لي هاد واحد مول، باش يمشيو بجوج يتقاضاو في مره واحده. هذا هو خليط ستوكيومتري. هذا ماشي ستوكيومتري هذا اللي عندنا، لا، علاش؟ لان بقات لي واحد مول هنا. باش يكون ستوكيومتري خص تمشي هادي، خصها طير مزيان. باش طير خصنا نديرو هادي تساوي صفر، يعني زيرو ناقص اكس ماكس تساوي صفر. اذا ان زيرو ناقص اكس ماكس تساوي صفر هي باش غنخدمو مزيان. ان زيرو ها هي ناقص اكس ماكس تساوي صفر، وعندنا ان زيرو غنردو هاد اكس ماكس هنا غتولي ان زيرو تساوي اكس ماكس. فوالا، دونك الا بغينا هاد ان زيرو ماشي هاد تلاتة، لا، علاش؟ لان لما درنا تلاتة مول يعني ما عطاتش، بقات لينا واحد مول في الاخر ما تقاضاتش كلها، تقاضات منها غير 2 مول. دونك خصنا نشوفو شحال غنديرو بلاصة 3 مول، ولكن هما قالك الكتلة، طالبين منا الكتلة. واخا حنا باش ما نعقدوش الامر غنحيدو هاد ان زيرو، غنديرو بلاصتها ام على ام، حيت ان لا كونتيتي دو ماتير تساوي لا ماس مقسوم على لا ماس مولار. نحيدو هادي ونديرو بلاصتها ام على ام تساوي اكس ماكس. دونك حنا بغينا هادي دونك غندير هادي في هادي ام فوا اكس ماكس. ام هي هادي 24 مزيان، وبالنسبة لاكس ماكس راه هو جوج. باش خدمنا راه جبناه في الاول دونك 48. اذا باش تكون هاد الخليط ستوكيومتري خص تكون عندنا ام تساوي 48 غرام. واخا الا مشيتي وحسبتي غدير 48 مقسوم على 24 صافي، 48 مقسوم على 24 هي جوج مول. اذا هادي خص تكون فيها نورمالمون 2 مول. الا كانت فيها 2 مول غادي نرجعو لهنا، حيت ها هي ام على ام، هادي هي هادي خص تكون فيها ام هي 48 غرام نقسموها على 24 هي 2 مول. اذا نورمالمون هادي باش يكون خليط ستوكيومتري هادي خص تكون فيها 2 مول. فوالا، نمشيو دابا نرجعو للور شويه باش تفهمو اكثر. الا كانت فيها 2 مول غندير 2 مول هنا ناقص 2 مول غتعطيك صفر، وبالتالي غيكون هنا صفر ماشي واحد، وغيكون خليط ستوكيومتري. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا. ندوزو دابا التمرين بارتي جوج ديال ليكزيرسيس، هي هذه فيها هذه سهله بزاف. عندنا السؤال الاول قال لك هنا كيل سون لي ليزون بولاغيزي بريزونت دون سي دو موليكول. اول حاجه الشباب هنايا عندنا لي ليزون، كاينه لا ليزون اف ان، لا ليزون اف ان مدوبله 3 المرات معاوده 3 المرات، وهنا كاينه لا ليزون بي اف. حنا باش غنعرفوا واش بولاغيزي ولا لا تنشوفوا ليليكترونيغاتيفيتي. عندنا لازوت هنا، لازوت ليليكترونيغاتيفيتي ديالو 3.04، والفليور اس 3.98. اذا 3.98 كبار من 3.04، وبالتالي الفليور بلي الكترونيغاتيف كو لازوت، هذا اكثر كهروسلبيه على الازوت. الا كانت هادي كتر كهروسلبيه وهادي قل كهروسلبيه دونك هاد لا ليزون غتكون بولاغيزي تو سامبلومون. ونفس الشيء بالنسبه لهادي عندنا البور والفليور. البور عنده 2.04 وهذا 3.98، دونك ما يمكنش، عفوا ماشي ما يمكنش، زعما ماشي بحال بحال. اذا الا كانوا مختلفين في الالكترونيغاتيفيتي هاد لا ليزون وهادي راه غتكون بولاغيزي. اذا غنقولوا لاطوم دازوت
بالنسبة لهادي إيتون دافونتاج إلكترونيجاتيف كو لاتوم دازوت. هنا كو لاتوم دو سميتو، هنا غديرو لاتوم، تنرد البارح حتى انايا ضروري نقاد شي حاجة. هنا غديرو لاتوم دو فليور هادي إيتون دافونتاج إلكترونيجاتيف كو لاتوم دازوت، يعني هادي فايتة هادي في الإلكترونيجاتيفيتي. إذا هاد لا ليزون غتكون بولاريزي. ونفس الشيء هنا لاتوم دو فليور هنا إيتون دافونتاج إلكترونيجاتيف كو لاتوم دو بور. وهنا غتكون هاد لا ليزون هادي بي اف ولا ليزون ان اف غيكونو سون بولاريزي. السؤال الثاني situer les charges partielles positives sigma plus et sigma moins sur les atomes participant à une liaison polarisée. Voilà شباب. هنا إلا كانت هادي أصلا ماشي إلا كانت هادي راه هي اللي عندها كهروسلبية كبيرة. أشنا هي كهروسلبية؟ كهروسلبية si le pouvoir d'un atome a attiré vers lui le doublet d'électrons. مزيان تيكون واحد البارطاج ديال الالكترونات بين هادي وهادي. الا كانت هادي اكثر كهروسلبيه تتكون داك الدوبلي ديال لي زيليكترون داك البارطاج جراه عندها، يعني قريب عندها ما غيكونش قريب لهادي. وبالتالي الا كان الالكترونات قراب عند هادي غيعطيوها شي شويه ديال واحد الشحنه سالبه، وهاديك سميتها شارج بارسيال، سميتها غيعطيوها شويه ديال بارسيال. دونك هادي غيعطيوها واحد شويه ديال شحنه سالبه، وهادي حتى هي غتعطيها شويه ديال الشحنه سالبه، وهادي شويه ديال الشحنه سالبه. وبالتالي هادي الا كانت هادي تعطيها شحنه سالبه راه هادي خصها تكون عندها موجبه. اذا هنا غتبان لينا واحد شويه ديال الشحنه سالبه من هاد الجزء من هاد الرابطه، وهادي غتكتسب شويه من هاد الرابطه، وهادي شويه من هاد الرابطه، وهادي غتجمع ثلاثه ديال الشحن الجزئيه الموجبه. يعني هادي غتبعد الالكترونات شويه على هادي، وهادي غتبعدهم على هادي، وهادي غتبعدهم. هي نورمالمون راه وحده ولكن غيتجمعوا عندها ثلاثه. نفس الشيء هنا هادي غتكون بلي الكترونيجاتيف دونك غتكون عندها شارج بارسيال نيجاتيف، وهادي غتجمع. نمروا للسؤال رقم 3. كيلي لا موليكول بولير لاكيل اي ابولير جوستيفيي. اذا عندنا هنا هاد لي موليكول بالنسبه لهادي باش نعرفوا هادي واش بولير ولا ابولير، واش قطبيه ولا غير قطبيه، خصنا نعرفوا لو باريسونتر. لو باريسونتر هو المرجح ديال لي شارج نيجاتيف والمرجح ديال لي شارج بوزيتيف. بالنسبه لهادي هاد لي شارج بوزيتيف اصلا عندنا ذره وحده، اذا غيكون المرجح ديالهم المرجح بمعنى بحال ما عرفت كنقولوا راه هو المرجح بالعربيه لو باريسونتر. المرجح غيكون في الوسط ديال ديك الذره هكا، يعني في هاد البلاصه بالضبط هذا هو المرجح. ولكن بالنسبه لي شارج نيجاتيف غنشوفوا فين غيجي، غادي نرسمو بحال شكل المثلث من هنا لهنا لهنا. المرجح هو هنايا بحال مركز الثقل بداك الشكل، يعني تقريبي ديال مركز الثقل. مزيان. اذا بالنسبه للمرجح ديال لي شارج بوزيتيف مع المرجح ديال لي شارج نيجاتيف نو سو كوانسيد با، يعني نو كونفوندي با، يعني ماشي واحد فوق الاخر. الا كانت هاد القضيه تنقولوا لاتوم ايبولير، ماشي لاتوم لا موليكول ايبولير. الا كانت يعني المرجح ديال الشحن الموجبه غير منطبق مع مرجح ديال الشحن السالبه تنقولوا راها سيتين موليكول بولير. وبالنسبه لهادي غنشوفوا كيفاش. بالنسبه لهادي عندنا هادي شارج نيجاتيف وهادي شارج نيجاتيف، هادي شارج نيجاتيف. الا بغينا المرجح ديالهم غيجي في هنايا في الوسط في بي، وهادي مجموعين عليها ثلاثة ديال الموجبة، وحتى هما الا بغينا المرجح ديال هاد الموجبة غيجي في هاد البلاصة. دونك سون كونفوندي. دونك هنا لو باغيسونتر دي شارج بوزيتيف كوانسيد ماشي نو كوانسيد، هنا كوانسيد. حيدو هاد نو، حيدو هادي صافي. كوانسيد افيك حيدو نو حيدو با، غديرو كوانسيد افيك سولوي دي شارج نيجاتيف. دونك لا موليكول اي ابولير صافي. اذا غتحيدو هاد نو وحيدو هاد با صافي، حيت هما اصلا واحد فوق الاخر. وهذا مكان، وما تنساوش دائما بارطاجيو الاصدقاء ديالكم، والى اللقاء.